بدرجة، دوكا حنحاربكم بدرجة مضاعفه، اضعاف واضعاف، خاصة نخرجوا تشفاو فيه، تشفاو في الموت يا واحد اليهود. كي قلت لكم باللي كي قال المعلم نتاعكم الكبير قالوا on est les juifs، on est des juifs، كي قال سيدكم، كي قال المعلم الكبير تاعكم الخاين الكبير فرحات مهني، على الاقل هو ما كاش منافق، هذا الواقع. قال on n'est pas des Algériens، on est des juifs، قال on est des juifs، قال on n'est pas des Algériens، on est des Kabyles. هكا قال فرحات مهني، ولقد صدق الرجل. الشيء اللي درتوه في الجنازة هذه رغم الملايين اللي خرجت، اثبتتم انكم فعلا يهود، انتم يهود. لهذا ما قدرناش نتفاهموا معاكم، عيينا نتفاهموا معاكم، عيينا نتنازلوا معاكم، عيينا نفهموكم، بصح vous êtes des juifs et la qualité et la race la très mauvaise نتاع les juifs. سبحان الله. والكذب، الكذب، تحترفوا الكذب. الغاشي اللي يخرجوا الشعب، سما الشعب هذاك بكل جيش، ما سما كانت قعدت فارغة، ومقرات ومراكز الشرطة بقات فارغة. في رايكم تسمى داك الملايين اللي خرجت البارح في الجنازة نتاع سيدكم وسيد الرجال، ونحن يا احنا عمرنا ما ننساو الرجال. يعني فرغنا les casernes، فرغنا كلش، وخرجوا لبسوا مدني وخرجوا واحد الكذابين المنافقين يلي ما تحشموش، يا الكلاب ويتبقاو كلاب. تقارنوا نتوما بورقعه بالقايد صالح، بورقعه اللي راح يتخابر مع دول اجنبية ضد الجزائر، واللي اصلا مشكوك في الجهاد نتاعو. تقارنوا نتوما مع القايد صالح، القايد صالح اللي عنده تاريخ ثوري حقيقي وختمها كما راكم شفتوا. كون جاي انسان سيء قلت لكم مش يخسر عليكم، يخسر عليكم رجال كما خسرتوا نتوما رجال على العرب وعلى المسلمين في التسعينات، مش يخسر عليكم يعني. لكن هذاك انسان مؤمن، هذاك انسان خلى العدالة تخدم خدمتها وصبر عليكم، لانه انسان مؤمن كان صبور. عمرنا ولا فرحنا في الجزائر قد ما فرحنا بالخطابات نتاع القايد صالح اللي كل مرة كان يطلع علينا بمواقف بطوليه وتاع رجال. حط العصابة في السجن ورد الاعتبار للجزائريين، ورد الاعتبار لسياده الشعب، ورد الاعتبار للرايه الشهداء اللي عفصتوها ونزلتوها من العلالي وحطيتوها وهزيتو الراية اللي دار لكم اليهودي جاك بينات. ما حنا ما درناش صنم، حنا ما نديروش صنم لانه ماهوش صنم. نتوما اللي درتو ماسينيسا الخاين اللي خان صفاقس، نتوما اللي خنتو، وانتوما اللي تمجدوا الخونة. وما كان لا نقلبوا المواجع ونخلي الشعب يزيد يفيق اكثر من هكا، وهو اللي يهضر لكم شكون هما الخونة، شكون اللي خانوا الثورة، شكون اللي قتلوا قيادة الاوراس، شكون اللي قتلوا القيادات نتاع الثورة الحقيقيين. تم يعرفوا التاريخ ويصحوه ويعرفوا مليح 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 شكون اللي كان مجاهد وشكون اللي كان خاين، شكون اللي علقوا لهم القرادات وهم خونه وقال لك des colonels، شكون المناطق اللي كانت تحارب، المناطق اللي كانت تحارب فرنسا وكانت تبيد فيهم فرنسا وجهلتهم، هي المناطق اللي أبيدت في التسعينات من طرف كلاب فرنسا. الا كان حطيتو نتوما وفرحانين تقولوا القايد صالح مات، لكن ما على بالكمش بالموت نتاع القايد صالح، ويفعل الله ما يشاء ويمكرون ويمكر الله والله خير الماكرين. وفاة القايد صالح خلقت لحمه للجزائريين ووعي كبير، خاصة من الحماقة تاعكم والغباء نتاعكم اللي نطوا تفرحوا كي مات. هذيك خلات الشعب زاد فاق لكم مليح مليح. الكلاب نتاعكم اللي موراء البحر اللي مازالوا يطبلوا، كون جيتو عباد وكون جيتو ماكوش سفهاء، ما تسمعوش للسفهاء. يلي درتو معلم عليكم سافه سافه وفاسق، واحد كما امير ديزاد يمس في اعراض الناس ويضل يكذب وينقل في الخبار منه ومن. عامل كل جن الشيطان. هاي تصوروا تصوروا الزواف هادوما مهما يكونوا كثرة قداه يكونوا، 2 ملايين عام 3 ملايين، حنا 40 مليون، حنا 40 مليون ومعنا قوة إلهية، أن رب عظيم نعبدوه ونحبوه. اش نحزنوا، من حقنا نحزنوا على راجل فحل. وما نزيدش نطول الهضرة بزاف، ونقول للرجال في الجزائر والنساء الفحلات، الا كنكون نساء صح ولا كنكون رجال صح، هاد الضربة ما تفوتوهاش، هاد الضربة ما تفوتوهاش. حنا حتى ولو كان ما نتفقوش معاكم، لكن كون يموت منكم واحد ما نخرجوش نغنيو ونشطحو، لان حنا نحترموا حرمه الموت. لكن نتوما لانكم حساد وحقاد وتبقاو عرة الناس وعرة الجناس، تبقاو عرة الناس وعرة الجناس. تخرجوا نتوما تفرحوا لموت مسلم جزائري ما قتلش فيكم واحد. الله يلعنكم، الله يأبدكم، الله يقص الجدارة تاعكم من ساسها لراسها. الله يلعنكم. السلام على المؤمنين، السلام على من اهتدى. سلام.